السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة عامله لكم جولة في مدينتي او في مدخل المدينة. بصراحة المكان يا جماعة ولا اروع ولا اجمل، مفيش بعد كده. تحسوا كده ان الخضرة اللي في مصر كلها جت اتحطت هنا في مدينتي. طبعا مدينتي ده مشروع كبير جدا جدا للمطور المشهور طلعت مصطفى. فتعالوا كده ناخد جولة فيه وافرجكم كده على مدخل المدينة. طبعا زي ما انتم شايفين انا نزلت من العربية علشان اعرف اصور لكم بتأني زي ما انتم شايفين كده. صراحة يا جماعة حاجة تريح الاعصاب. مبدئيا كده برحب بكل حبايبي اللي مشتركين في القناة، وبتمنى منكم ان انتوا تدعمونا بلايك، تحطوا كده كومنت حلو، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد ونرد على بعض في التعليق. زي ما انتم شايفين كده إدارة المبيعات كل حاجة. يعني مثلا هنا إدارة المبيعات اتجاهها كذا، المول اتجاهه كذا. بصوا يا جماعة حاجة كده هدوء وراحة نفسية مفيش بعد كده، خصوصا ان انت ماشية في شوارع ما فيهاش كلاكسات. تخيلوا بقى مفيش هنا يعني. اللي انا سمعته، انا طبعا مش من سكان مدينتي، دي كانت اول مرة اروح فيها المدينة، ممنوع الكلاكس هناك. وسمعت ان اللي بيعمل كلاكسات بيتعمل له غرامة فورية. بصراحة معرفش مدى يعني صحة المعلومة دي، ولكن زي ما انتم شايفين كده حاجة ولا في الخيال. اللهم بارك. لو عينينا امتدت لناحية الشمال كده شوية او قدام وشي كده على طول، دي بقى منطقة فيلل راقية جدا يا جماعة. كل فيلا قدامها الجاردن بتاعتها، وجوه في البسين. حاجة يعني مفيش بعد كده ان شاء الله، لا قوة الا بالله. ربنا يبارك لأهل مدينتي. طبعا البوابة واحنا داخلين احنا سيبناها، بس انا البوابة دي بقى مدخلها لكم في فيديو، ما قدرتش ان انا اصورها هنا. بصراحة البوابة دي لوحدها حكاية ورواية كده من جمالها. بس كده ان انتوا في العصر العثماني، في العصر الفاطمي، حاجة كده على التاريخ القديم. قررنا هنا نعدي كده الجنب التاني علشان برضو اعرف اصور لكم الجزء اللي هناك ده. شايفين الارضيات اصلا ما فيهاش ورقة، مش ورقة مرمية في الارض. نظافة المكان مفيش بعد كده. كل مكان فيه خضرة، كل مكان فيه سبحان الله يعني كده طاقة إيجابية. النجيلة يا جماعة، الأرضيات حاجة جميلة. هنا بقى كده كان الطريق لنادي الجولف، والفيلل بقى اللي عند الجولف دي طبعا اللي أنا سمعته يعني إن دي أغلى فيلات هناك. ومعرفش بصراحة. كمان واحنا ماشيين عدينا على فيلا بتاعت محمد صلاح اللي حصلت فيها الواقعة بتاعت السرقة. فقلنا بقى ايه، ناخد جولة كده كمان برضو على رجلينا. المكان على قد ما الجو كان شمس، بس احنا مستمتعين لان الوضع يفرحك ان في حاجة جميلة زي كده في بلدك. يفرحك ان مصر فيها اماكن نظيفة وحلوة وراقية تليق بينا وتليق باي ضيوف يوصلوا مصر ينزلوا في مكان حلو زي ده. اللهم بارك. عشان برضه انت يعني هو ما شايفين يديش من كده الدوش بصوا فرد كساحل. اللي لونها نبيتي دي، ها براحتك مش بقى. الكاميرا بتتحرك كده ليه؟ بس اللي لونها نبيتي جوه دي كانت البوابة او المخرج بتاعها. احنا كده من جوه، لكن الدخلة بتاعتها بقى حاجة تانية خالص. شلالات ايه بقى واضاءة ايه، وبالليل بقى حاجة تانية خالص ولا في الخيال. حبيت ان اسيبكم بقى كده، مش هتكلم بقى، وكملوا الفيديو بالصوت الطبيعي زي ما كنا ماشيين.
جنبي. على فكرة كنا ممكن ست ايه حسن شكلها عامل حسن. ايه يا حسن اطلع فوق يا حسن من العربية بتعدي. العربية هتبقى تعورة. انا ريقي نشف والله يا حسن. لا انا بعد